हमने बच्चों के दरमियान एक मुसाबका शुरू किया। जिस तरह बैतबाजी में आखिरी हरफ से पढ़ा जाता है, इसी तरह आयात कुरानिया का मुसाबका भी किया जाए। मुख्तलिफ तुलाबाई किराम ने इसमें हिस्सा लिया, जो कि एक टूर्नामेंट की सूरत में चलता रहा, और आज आपके सामने उसका फ़ाइनल पेश किया जाएगा। वैसे तो आखिरी हरफ से शुरू किया जाता है, लेकिन हमने ये किया कि जब एक टीम एक आया मुबारका की तिलावत करेगी तो दूसरी टीम सेकंड लास्ट हरफ से आया मुबारका का आगाज़ करेगी। अगली आयत पढ़ने के लिए 10 सेकंड का टाइम होगा। 10 सेकंड के अंदर अंदर अगर आया मुबारका की तिलावत ना की तो इस सूरत के अंदर फिर पॉइंट दूसरी टीम को दे दिया जाएगा। मैं आगाज़ करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا حتى
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. ثم نظر ثم عبس وبصر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف فأتبعه شهاب قل أعوذ برب الناس
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. आज का ये हमारा मुकाबला इसी के साथ मुकम्मल हुआ।